من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. وقالت هيت لك قال معاذ الله. وقالت هيت لك قال معاذ إنه ربي أحسن مثواي
إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم.